صباحكم بالخير، نهاركم زين، نهاركم طيب ان شاء الله. Alors قلت لكم عندنا فرح، ها ربي يفرحكم الكل ان شاء الله. Donc بدينا في les préparatifs، c'est bon. راح نشارك معاكم اليوم la journée تاعي كيفاش عقبتها وين رحت. Voilà، allez، درك عندي quelques papiers راح نخرجهم، نروح la sécu ساحه. De toute façon درك نوري لكم وين رحت الكل. Alors donc كيما قلت لكم راح نوري لكم وين رحت اليوم واش عملت، que ce soit برا ولا في الدار. عندي des papiers راح نخرجهم و à partir d'aujourd'hui ان شاء الله، ان شاء الله je vais essayer نوري لكم واش قاعدة ن préparer كل قبل le départ، قبل enfin les préparatifs الكل. Voilà، allez، درك نقول لكم تبعوا la vidéo. Bon، هنا راني رايحة la sécu. وصلنا، في الاول ما كانش الغاشي ياسر. Bon، comme عندي la carte عديت malgré la carte، mais قعدت سنيت quand même شويه، un petit quart d'heure لبرا، وزدنا سنينا الداخل. المهم ça nous a pris 3/4 d'heure، ساعة غير ربع باش كملنا الشي اللي جينا عليه. Voilà. Bon، كملت من la sécu، c'est bon. درت le compte، حليت un compte. انا ما كانش عندي واحد ال compte كما يعرفوا تاع هنا، le compte Ameli، ما قدرتش نحلو من الدار، donc j'étais obligée نروح la sécu باش نحلو. Donc كملت هذه الخطوة هذه، دركا رحت la mairie وين كنت نسكن بكري خلاص كيما جيت لهنا. Alors la mairie تاع Porte d'Arras، كي رحت باش نشوف روحي est-ce que، parce que ça fait très longtemps ما فوتيتش انا. Donc كي رحت قالت لي c'est bon، n'a plus accès، باش يشوفوني est-ce que مازلت في la liste ولا لا، parce que ça fait très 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 longtemps ملي خرجت من Porte d'Arras، c'est-à-dire ما مش راح نقول لكم، peut-être ما 2014 ولا ما زدتش فوتيت، ما فوتيتش خلاص. Donc قالت لي c'est bon، ما قفلنا، ما عادوش، ما عندهمش accès. Alors درك رايحة نروح la grande mairie نتاع Lille. La grande mairie هادي c'est une mairie de quartier، كل quartier عنده la mairie تاعو. درك نروح la grande mairie يشوفوا لي est-ce que مازلت enregistrée تما ولا لا. هي انا وبنتي نفوتيو تما في la même école، بصح ليديا وباباها وخوها الثاني، non، ولدي aussi يفوتي معايا. ليديا وباباها يفوتيو في la mairie تاع Loos وين نسكنو احنا، parce que هما عاودوا les adresses تاعهم. Voilà، j'espère. درك راني نستنى راح يجيب لي في قهوه، لازم نشرب في قهوة parce que تاع الصباح ما كفتنيش. Alors راح يجيب لي في قهوه، نستنى فيه ونعدي la mairie، la grande mairie، ونشوف، وان شاء الله ما يكون غير الخير. Alors اللي ساكنين هنا ردوا بالكم ما تروحوش تفوتيو يا جماعه، ردوا بالكم، ردوا بالكم. Même انتم عندكم les papiers وما تخافوش على رواحكم وعندكم des origines françaises ولا، بصح quand même كاين في الفاميلا، كاين ناس اخرين مساكن رايحين، واش راح نقول لكم، رايحين يخلصوا تاع حوايج في بلاصة وحايد اخرين. Donc نقول لكم روحوا فوتيو واعرفوا على من تفوتيو، ما يغركم حتى واحد، ما يغركم حتى واحد، faites attention. Voilà، allez، دركا نكملوا la vidéo. القهوة تاعي قاعدة تجيها هيكا او جايبها، نقول لكم à tout de suite. قفلوها من هنا، راهم يديروا في يعدلوا فيها. احنا بحدا la mairie تاع la grande mairie تاع ليل، ها هي هاي مغطيها الشجر. هاي درك يديروا في، كان parking منا، كانت ما باليش ولا يفزدوا فيها كيما هكا. المهم فيها les travaux، صافي عندك باه ما عديتش من هنا. Alors دوكا راح نديرو au lieu رانا قصينا من هي، راح نديرو دورة بن قري باش نوصلوا لها درك. Parce que ما كانش عبالنا بلي فيها بحداها les travaux. ايوا، نخليكم مع la vidéo دركا. شوف، يعاودوا في les trottoirs، يعاودوا. Voilà، هذا هو اللي يقلق في الليل، كي نهبطوا la ville ولا نروحوا للبلاصه ما نلقاوش وين نقاريو. هاي galère، منا بوس، منا complet. La mairie ها هي. Voilà. وبلاصه باش نقاريو ما كانش. انا هنا نفركتوكم معانا وحنا نفركتو، même pas les places handicapés ما كانش. استنى، دي مش بلاصه، هاي place handicapés. اه، c'est bon، voilà. كفاية على الورق. OK. هاي قهوتي يا بنات. Garé pas. هذيك livraison à l'autre. Non, handicapé, on Si si. راني داخله la mairie، بصح الداخل ما نقدرش نصور لكم، راني ننهج parce que كنت نزرب. Voilà، allez voilà. هنا ال contrôle، ما نعديوش حتى نفرغوا les sacs. Voilà، مازلت inscrite. اه oui، مازلت inscrite في le même endroit que بكري، في la même école que كي جيت لهنا لفرنسا انا وبنتي. ولدي ما لقاوهش، بديت enregistrée في بلاصة واحدة اخرى. المهم كملوا معايا دركا. شفتوا، c'est très rapide. دركا راني رايحة للطوموبيل ونكملوا قضيتنا وهاكم معانا. Alors هادو هما اللي رايحين نفوتيو عليهم. هذا بلا ما نقول لكم باللي فيه بعدا يكفيه. Voilà يا جماعه، ما نوصيكمش. Voilà، ها هما عام، ها هما اللي peut-être، mais ça non. ها هما الاخرين، ça pourquoi pas، pourquoi pas، malgré مانيش tout à fait d'accord معاه، mais on n'a pas le choix، on n'a pas le choix. Voilà، ها هما اللي راح نفوتيو عليهم ولكم الاختيار. انا j'ai déjà fait mon choix، خير déjà. هذا كما يقولوا سيماهم على وجوههم. Donc voilà، هنا راني نزرب، رايحة نشري شوية خضرة parce que هذا وقريب يقفل. Alors اللي ما فيني يسقسيوني منين تشري كيما نقولوا المقرطفه ولا، ها هو من عند هذا Au Panier Frais فيلوس. ها alors هذا هو الحانوت اللي ديما نقول لكم عليه، نشري من عنده القناويه، المقرطفه، الشخشوخه. نشري من عنده الحوايج هذوما اللي ما نلقاهمش في حوايج في بلايص اخرين. Alors لهنا اليوم هزيت انا المحمصه، هزيت كيلو نتاع تليتلي نطيبو نهارين هذوما. ودرك نوري لكم الشخشوخه والمقرطفه ولا التريده كما يعيطوا لها، هي مازالت عنده. Alors allez، انا جيت نقضي، ندخل القضية في ال coffre. Vraiment واحد السخانه، راهو à peine 27 degrés في الليل، بصح تقول عليها 37 نتاعنا تاع البلاد. واحد الصهد وواحد الشهيلي ما نحكي لكمش. Surtout احنا ولفنا بالبرد، ما نحملوش خلاص السخانه. En plus le climat نتاع هنا il est spécial. ال 20 تاع هنا كيما 30 تاعنا تاع البلاد، vraiment، mais une chaleur vraiment étouffante، مش تمسخين. المهم كملت قضيت واش نسحق للدار، وراكم شفتوا الحانوت. ساعات تسقسيوني منين شريتي المقرطفه، منين شريتي هذيك. هاني وريته لكم الحانوت، راهو في الطريق principale نتاع لوس. درك راني مروحه، ما نقدرش نزيد ندور parce que vraiment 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 il fait hyper chaud، hyper chaud vraiment. انا غير على السلامه. شوفوا، انا راني روحت للدار، قعدت شوية ودرك راح نكمل les démarches نتاعي اللي قاعدة ندير فيهم. انا قاعدة ندفع فيه un dossier يخصني انا على maladie تاعي. Donc voilà، كم تعرفوا احكم سيب لهنا. ها alors بعثت بنتي دركا، باباها مشو معايا. اي معايا غير بنتي ليديا، donc بعتها تعمل لي في des photocopies، مش فوتوكوبي، راح تمبريمي لي parce que l'imprimante تاعنا حبست comme par hasard. Alors راح تمبريمي لي وانا راني نستنى فيها لهنا، والسخانه راهي زادت طلعت. نقول لكم حاجه، ما elle est vraiment insupportable السخانه لهنا، mais vraiment. المهم هاكم معايا، مازال عندنا قضيات اخرين نقضيوهم. باباها سرحتو دركا. انا ما نحبش نخرج وحدي، ما نحبش نخرج وحدي. وعلاش؟ على خاطر انا ces derniers temps عدت ندوخ، عدت كي نعود هاني واقفة حتى نلقى روحي دخت، donc je préfère ما نخرجش وحدي لبرا، ما نخرجش. Donc ماذا بيا ديما واحدة معايا. Alors بنتي دركا هي elle a pris la journée تاعها باش تكملها معايا انا، وباباها عنده قضية تاني ما يقدرش يراطيها. Voilà، هاني دركا هاي جات. Allez كملوا معايا la vidéo et à tout de suite. Alors la robe دي عجبت ليديا. 39,90 €. راني في ناومي درك، في ال magasin ناومي، حابة تشري les robes تاع الصيف. ليديا، شوفي هادي، j'aime beaucoup. لازم تلبسي تحتها. Oui، هادي لازم هي وتحت مطروزة ودمها تاع بحر. ال magasin هذا ناومي راني نروح اللي هو في ليلينيوم. نعم، les robes تاع الصيف يهبلوا هاي. Elle est belle celle-là. Oui، elle est belle. تلبس واخرج. اه البس واخرج، oui. هادي تاني j'aime beaucoup. هاتي جلالك. Alors ناومي تلقاو عنده كلش بنات. هام داير حتى les robes تاع الدار تاعنا هادو. هادي جلال. ولا جلابات ولا je sais pas. Bon، bien sûr سلعة تاع شناوة مش. ماهيش حاجة top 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 top، mais للصيف حوايج خفيفة هكا، pourquoi pas، oui. J'aime bien. Rouge مليحة، oui. هادي عندي واحدة bleue منها، عندي واحدة bleue. Bon، les chaussures les chaussures تاع العراس، تاع كل يوم، تاع les sacs. انا malgré لهنا كاين وكلش، بصح je préfère تاعنا تاع البلاد. شوفوا ال sac هذا، il est très beau، cœur. Les robes de soirée تاع بنات صغار يهبلوا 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 يهبلوا، يا ربي. يهبلوا. شوفوا انا اللي عجبوني، عجبتني هذه، ها هي في ال rose تاع بنات صغار هذوما. هادي الموديل هذا كاين، هادوما الباكاسي، مانيش trop trop باكاسي انا. شوفوا هادي، شوفي هادي يا ليتي. شابة عندي انا، جبت بناتها لك. تهبل هادية تهبل. كاين في ال rose aussi، في البيج، في ال vert، في ال rouge. Elles sont très très belles هادوما. Voilà. يا ربي سيدي، robe de mariée صعيبة. وكاين les costumes، les costumes. شوفوا هذا وش يهبل. لا لا، يهبلوا يا ربي. شفتو في ال noir aussi ب le nœud papillon حنانة. هادوما très très عراسي، بالك في la cam ما يبانو لكمش بصح صغيرين خلاص، هما صغار. عريس صغير هذا، شوف عريس صغير. Alors راني داخله مع ليديا بنتي عند ال dentiste، عندها rendez-vous à je pense 1:15، donc انا عند dentiste. Alors جينا نشوفو نلقاوها ليديا نسات la carte vitale تاعها في الطوموبيل، هبطت تجيبها وانا درك نسمع في البرودة نطلع. والله ما رحت معاك، روحي وحدك parce que سخانه سخانه سخانه، ما حملتهاش خلاص، درك انا نقطر بالعرق. Est-ce que انتم كيفي تكرهوا les dentistes ولا لا؟ انا اكره حاجة عندي هي نروح لل dentiste، voilà، والريحه هذه تاع les produits تاعهم، يا الهي. المهم allez كملوا دركا وشي درستي انا aussi، كملوا دركا معايا و à tout de suite. Alors كملنا دركا من ال dentiste، دركا راني نشرب في قهوة في كولومبوس parce que vraiment تعبت toute la journée وانا احكي مسيب مع السخانه، vraiment سخانه، j'en peux plus. Alors دركا راني نشرب في قهوه، ليديا خدات un sandwich، انا une petite tartelette au citron. نرتاحو شوية ومن بعد نتراسيو للدار، voilà. Alors قهيوتي، une part de tarte au citron. هي elle a choisi un thé glacé مع le sandwich هذا. C'est tout. Voilà.